السلام عليكم، هلا والله بشباب. طبعا اليوم راجع لكم قسيمة تراكمية، الفرص مالتها مثل ما تشوفون 25.526. طبعا يا ولد اذا تحطون دولار واحد راح يصير عندك 5 دولار، فاذا تخلي، انا هسه خليت 200 دولار راح استلم 5000 وتقريبا 4000 دولار. نسبة الفرص مالتها كلش عالية مثل ما تشوفون. اول شيء اذا انت تحب تدخل ويا التراكمي، واذا تحب وحدك. طبعا يا ولد راح اخلي الكود مالتها بالتليجرام، ورابط تسجيل دخول للمنصة ان شاء الله هم راح يكون بالتليجرام. فكل ما عليك تضغط لايك وتشترك بالقناة. راح استمر بالفرص التراكمية اكثريتها، وان شاء الله اشرح لكم همين للالعاب اذا تحبون، وراح استمر وياكم بهذا الشكل. طبعا يا ولد هذا اليوم بتاريخ مثل ما تشوفون شهر 2025 شهر الثاني يوم 10. تمام يا ولد، القسيمة بلعبة اليوم راح يبدون الساعة بال11 بالليل مثل ما تشوفون، وهاي ساعة بال10، ساعة بال8، ساعة بال7، ساعة بال8. طبعا يا ولد ان شاء الله اليوم يبدون. طبعا يا ولد فاذا انت تحب ما تدخل تراكم وياي فتقدر تدخلها وحدك، تمام، تدخل مباريات مباريات اللي يعجبك. طبعا انا راح انشر لك القسيمة التراكمية، ان شاء الله راح تلقاها بالتليجرام، والقسيمة هاي من ذهب. يعني باختصار القسيمة اذا مثلا خليت بيها 100 دولار راح تصير 500 دولار، لان النسبة مالتها كلش عالية اللي هي 25%. طبعا يا ولد ان شاء الله راح يعجبكم الفيديو، ولا تنسى تسجل ويانا بال promo code وتاخذ القسيمة بالتليجرام. ولهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، مع السلامة.